اذا اسمحوا لي تقطع عليا قبيله سميتو الفيديو اللي قبل تقطع بلا ما نكمل. وصلنا قلنا الى درناها دونك 9 على 4 ها تخرج لنا هي 2 والباقي هي 1. دونك كنكتبوا هاد 9 مقسومه على 4 اش كتساوي 2 يعني هذاك الخارج زائد 1 على 4. كذلك والمثال اللي عندنا هنايا عندنا اكس او كاري زائد 1 على اكس زائد 1. دونك اكس او كاري زائد 1 على اكس زائد 1 ممكن نقولوا هي اكس شحال خرج لينا اكس زائد 1 ها زائد 1 على 2 زائد اكس ها ناقص 1 صافي. لانه كنا قسمنا كلشي على اكس زائد 1. سمحوا لي اكس زائد 1 هنا خرجت لنا اكس ناقص 1 صافي. دونك هاد لانتيغرال ديالنا الا درنا لانتيغرال ديال هذا راه هو لانتيغرال ديال هذا صافي. شنو هو لانتيغرال ديال اكس ناقص 1 راه هو اكس او كاري على 2 يعني بحال قلت 1 على 2 ناقص اكس زائد هذه شنو هي قلنا نخرجوا 2 حيت هذه ممكن نديروا لها هكا لانتيغرال ديال هذا نخرج هاد 2 هنا تبقى لي هنا غير 1 وهذه راه هي الالين. دوك 2 الين اكس زائد 1 صافي زائد 1 الثابته. دونك حنا باش نتاكدوا هذه هي الداله الاصليه ديالنا. الا بغينا نتاكدوا كنديروا لها الاشتقاق راه غادي يخرج لنا هو هاد الاصليه اللي عندنا هنايا يعني المشتقه اللي وسط لانتيغرال مزيان. دونك بالنسبه لهذا المثال هذا ملي كيكون عندنا الدوغري ديال تحت يعني الدرجه ديال الحدوديه اللي لتحت كبر بدرجتين او اكثر من من الحدوديه اللي في المقام. حاجه كنفكروا فيها هو اول حاجه قبل ما نبداو يعني نحسبوا في الانتيغرال هو نحاولوا نعملوا ما امكن هذاك المقام. يعني عندي انايا هنايا اكس كاري ناقص 1 و1 على هكا دي اكس. دابا انا بغيت نعمل هذا تحت هذا يعني اش كنديروا كنفتحوا المعادله اكس يعني هذا المقام هذا يساوي صفر كنلقاو الحلول وكنعملوها. هذه راه باينه معروفه اللي كيعرفها يعني هي اكس الحل ديالها هو 1 وناقص 1. دونك اكس ناقص 1 اللي هو 1 ناقص هي زائد 1 و اكس ناقص 1. دونك هذا هو التعميم ديالها. دونك هذا كيساوي هذا لانتيغرال هذا كيساوي هذا ها. دونك هذه باينه ملي كتشوفوا شي حاجه مضروبه في شي حاجه يعني راه وحدنا المقام لواحد الحاجه اخرى وعطاتنا هذا الشيء. دونك شنو هي ديك الحاجه الاخرى هي ممكن نكتبها انا هي الفا واحد العدد ثابته ها ناقص 1 زائد اش واحد ثابته اخرى اكس زائد 1 دي اكس. دونك انا بغيت نلقى هاد الاعداد هادو بغيت نلقى هاد الاعداد باش حتى الا درت ليهم يعني الا وحدت المقام لهادو بجوج نحصل على 1 على هاد الشيء كامل صافي. مفهوم شنو غادي نديرو غنوحدو هاد الشيء هو الفا في اكس زائد 1. هاد الشيء ديروه بلا ما ديرو انتيغرال ديروه بلاصه اخرى هي اللي كتبوه او بيتا في اكس ناقص 1 دي اكس الكل على اكس كاري ناقص 1 يعني يضرب في هادشي. دونك اش كيساوي ليا هو الفا في اكس زائد الفا زائد بيتا في اكس ناقص بيتا دي اكس على اكس كاري ناقص 1. نجمع هادوك اللي مضروبين في اكس بوحدهم هو الفا زائد بيتا في اكس زائد الفا ناقص بيتا دي اكس على اكس كاري ناقص 1. وغنشد هاد لانتيغرال اللي خرج ليا ونقارنو مع هذا اللي عندي غنشوف هادشي اللي مضروب في اكس كيساوي داكشي اللي مضروب في اكس هنايا. هادشي اللي مضروب في اكس كاري هنايا كيساوي داكشي اللي مضروب في اكس كاري هنا. كندير المقارنه وهذاك العدد الثابت راه هو العدد الثابت اللي هنايا. الا لاحظنا هنايا الحاجه اللي مضروبه في اكس هو الفا بلس بيتا كتساوي في الجهه الاخرى الحاجه اللي مضروبه في اكس هي صفر لانه اكس ما كاينش. الحاجه الثانيه يعني الجهه هنا ناقص الفا الفا ناقص بيتا هي الثابته اللي عندنا والثابته اللي عندنا هنا هي 1. دونك نظمه ساهله شنو هما جوج اعداد اللي الا جمعناهم كيعطينا صفر ولا واحد نقصنا منه الاخر كيعطينا
واحد. دونك غادي نلقاو في الاخر بلي الفا كتساوي واحد على جوج و بيتا، نتوما ديروا الحساب راني دما ساهله، كتساوي ناقص واحد على جوج. اذا غادي نجي وغادي نعوض هادشي ديالي في هاد لانتيغرال هذا هنايا، ونقول لنا الفا هي واحد على جوج و بيتا هي ناقص واحد على جوج. ها ممكن ندير لانتيغرال ديال هذا بوحدو وديال هذا بوحدو. دونك هذا راه ممكن نخرج هاد واحد على جوج هنا انها ثابت تبقى لي غير واحد هنايا، وهذا حتى هو نخلي غير واحد هنا ونضربها في ناقص واحد على جوج. وشنا هي الاصليه ديال هذه؟ هي الين اكس ناقص واحد. الاصليه ديال هذه هي الين اكس زائد واحد. دونك في الاخر غادي نحصل بان هذا اش كيساوي هو الين واحد على جوج بعدا الين ديال اكس قلنا ناقص واحد على جوج ناقص واحد على جوج الين اكس زائد واحد ثابت. مفهوم؟ ندوزو لهادي حتى هي كما كتلاحظوا كاينه حدوديه على حدوديه غير لتحت كبر حتى هو، يعني كنفكروا ديما في الالين لتحت راه هو كيدير الدوغري ديالو، يعني الدرجه ديالو كبر من الفوق بدرجه وحده، يعني راه كاينه شي حاجه عندها علاقه بالالين. دونك اش غنديروا كما قلنا كنحاولوا نعملوا هذا المقام باش نشوفوا واش ممكن انه يتكتب شي حاجه نضربها في شي حاجه، يعني داك المقام تنتج لينا انطلاقا من الشرك ديال جوج ديال المقامات. دونك شنو هو اللي عملنا هذه كنديروا كنا عاوتاني كنحلوا المعادله هادشي كيساوي صفر، نلقاو دلتا ونلقاو الحلول ديالنا. اشنا هي هذه ما هي الا اكس ناقص اش جوج عامل لاكس ناقص 3، يعني فاش ديروا دلتا تلقاو الحلول اللي هما هادو. دونك هذا هو الانتيغرال ديالنا اكس ناقص 3 دي اكس. ايوا صافي راه كتبان ساهله هذه نمشي مع هذه ويخرج لنا هي الين ديال اكس ناقص جوج زائد واحد الثابت. مفهوم الشباب؟ ندوزو الرقم 9. مثال رقم 9. دونك عندنا الاصليه ديال اكسبونونسيال جوج اكس زائد واحد. كما تتعرفوا الاكسبونونسيال ديال جوج اكس راه الاصليه ديالها شنو هي؟ كنشدو هذا وكنديروا ليه الاشتقاق نورمالمون، يعني الا بغينا نحصلوا على هذه كنشدو شي حاجه درنا ليها اشتقاق وعطاتني هذه. شي حاجه عطاتني ضروري غتكون فيها الاكسبونونسيال ياك، وغادي تكون فيها حتى هاد جوج اكس. دونك الحاجه اللي درت لها الاشتقاق، دونك هذه اللي درت لها الاشتقاق اش تعطيني جوج في اكسبونونسيال جوج اكس. دونك غنقسم على واحد على جوج. اذا درت الاشتقاق لهذا تبقى لي جوج وتمشي مع جوج ويعطيني هادشي. دونك الاصليه ديال هذه راه هي اكسبونونسيال واحد على جوج اكسبونونسيال جوج اكس بلس اكس بلس واحد ثابت. صافي الاكسبونونسيال الاصليه ديالها اكسبونونسيال اكس راه هي اكسبونونسيال اكس نيت. صافي دونك بطريقه اخرى عندنا اكسبونونسيال 3 اكس زائد 4. شنو هي الاصليه ديالها؟ قلنا كنشدو هذا الشيء كنديروا ليه اشتقاق ونحطوه هنا. الاشتقاق ديال هذا هو 3 واحد على 3 اكسبونونسيال 3 اكس زائد 4. دونك الا درنا الاشتقاق ديال هذا الشيء راه يعطيني هو هذا اللي هنا. صافي هذا راه لانتيغرال مزيان. لانتيغرال دابا هي العاشر يعني ممكن نشرو فهمتي نشروه اكس وكاري، نشرو هاد العجب هذا راه باينه، نشرو ودير لانتيغرال